السلام عليكم، اهلا بكم في قناة مانو للهاند ميد والكروشيه. النهارده هشرح لكم طريقة عمل جاكيت بناتي. انا هوضح لكم الجاكيت ده بالتفصيل، بس ما تنسوش تشتركوا معايا في القناة وتفعلوا زر الجرس وتشجعوني بلايك وشير لو عجبك الفيديو عشان اقدر اوصل لعدد ناس اكبر. وكمان ما تنسوش تنتسبوا معانا في القناة، وشكرا لكل اللي انتسبوا معانا. ودلوقتي هبدأ اشرح لكم طريقة عمل الجاكيت. بالنسبة للأدوات اللي هستخدمها، أنا بستخدم خيط صوف وبستخدم معاه إبرة مقاس 5 ملم. طبعا انتي تقدري تستخدمي مقاس الإبرة المناسب لسمك الخيط بتاعك. وهستخدم علامات غرز وأزرار ومقص وشريط القياس وخيط وإبرة عاديين علشان أثبت الأزرار، وطبعا إبرة تنظيف علشان تنضفي الخيوط الزايدة بتاعتك. هنبدأ مع بعض دلوقتي. علشان انفذ الجاكيت ده هحتاج ان انا اشتغل الكولة الدائرية. تمام، طبعا انا شرحتها لكم بالتفصيل، هسيب لكم لينك الشرح بتاعها في الوصف اسفل الفيديو. وعشان تنفذي الكولة الدائرية دي هوضحها لك بشكل سريع. بتحتاجي ان انت تاخدي مقاس دوران الرقبة او دوران الراس. تمام، وتعملي سلسلة بالمقاس ده، او تعملي سلسلة يمر من محتوى الراس بكل سهولة. تمام، السلسلة اللي انت هتعمليها تمر من محتوى الراس بكل سهولة بتبقى من مضاعفات الرقم 4. بتشتغلي 4 سلاسل لحد ما بتوصلي للمقاس المطلوب. وبعد كده بعد لما بتوصلي للمقاس المطلوب بتشتغلي 2 سلسلة الارتفاع بس مش اكتر. اوكي، ده بعد السلاسل اللي انت هتعمليها. وبعد كده بتشتغلي على السلاسل بتاعتك ايا يكن، هتشتغلي بغرزة الحشو او غرزة النص عمود. بتشتغلي فوق كل غرزة سلسلة الغرزة بتاعتك. انا اشتغلت فوق كل غرزة، عملت السلاسل بتاعتي بالمقاس بتاعك. تمام، بالمقاس اللي انت حباه. وبعد كده اشتغلت فوق كل غرزة غرزة نص عمود. تمام، هنبدأ على طول. علشان انفذ الكولة الدائرية، اول سطر بشتغله عادي جدا بدون اي تزايد زي اللي انا اشتغلته ده. تمام، والسطر اللي بعده هرتفع ب2 سلسلة، هشتغل 2 مفرد والتالتة تزايد. 2 مفرد ازاي؟ باخد لفة على الابرة، بنزل في الغرزة كده بالشكل ده، هعمل غرزة نص عمود واللي بعدها نص عمود. تمام، يعني فوق كل غرزة غرزة واحدة بس، والتالتة تزايد هتبقى فوق كل هتبقى غرزتين في نفس الغرزة. 1 2 بالشكل ده، 2 مفرد والتالتة تزايد بنفس الطريقة. ادي 1 2 والتالتة غرزتين في نفس الغرزة. 1 2 بنفس الطريقة لحد ما بتوصلي لنهاية السطر. طيب انا كده وصلت لنهاية السطر. في حاجة حابة اوضحها لكم علشان وقت الفيديو، لان انا شرحت الكولة دي بالتفصيل بس حبيت اوضح لكم بدايتها بتبقى ازاي. احنا في الكولة الدائرية عامة بنعمل سطر مفرد والتاني تزايد. تمام، احنا عملت ده تزايد واللي بعده هيبقى مفرد فوق كل غرزة غرزة عادي جدا. تمام تمام، واللي بعده هيبقى تزايد. يعني انا هنا وقفت التزايد عند الغرزة رقم 3، اللي بعده هيبقى التزايد في الغرزة رقم 4. تمام، ده بالنسبة للسطر التزايد. تمام، وبعد كل سطر تزايد بيبقى فيه سطر بيبقى فيه سطر مفرد. فانا هنا في حاجة هوضحها لكم. هنا اشتغلنا فوق كل غرزة غرزة عادي جدا السطر الاولاني. السطر التاني عملنا 2 مفرد والتالت تزايد. تمام، السطر الرابع ده السطر الاول. تمام، السطر التاني. تمام، السطر التالت بقى هيبقى فوق كل غرزة غرزة واحدة بس. السطر رقم 4 هيبقى 3 مفرد والرابع تزايد. السطر رقم 5 هيبقى فوق كل غرزة غرزة. السطر رقم 6 هيبقى 4 مفرد والخامس تزايد. تمام، يبقى هنمشي سطر مفرد والتاني تزايد. ولو حاسه نفسك هتتلخبطي من كلامي تقدري ترجعي للفيديو الكولة الدائرية بالتفصيل.
تمام. فانا هرتفع بالاسطر لحد ما بوصل للطول، وهنرجع مع بعض اوضح لك هنعمل ايه. طيب انا ارتفعت بالاسطر ووصلت للطول. الطول بتحدديه ازاي؟ بتقيسي من جزء الكتف لحد ما بتوصلي للحردة، حردة الابط او الجزء بتاع الابط. تمام. بالمزورة عادي جدا بتقيسي كده لحد ما بتوصلي ايا يكن المقاس بتاعك، 10 سنتي 11 سنتي، ايا يكن انتي بتشتغلي المقاس قد ايه، بناء عليه بتوقفي الاسطر بتاعتك. بعدها بتعدي السلاسل بتاعتك. بتبقى شوفي السلاسل بتاعتك بتبقى كام سلسلة. بعدها بتعدي الغرز بتاعتك، بتشوفي الغرز بتاعتك بتبقى كام غرزة. تمام. ايا يكن عدد الغرز بتاعتك بتقسميها على 4. هتقبل القسمة على 4 لان احنا من البداية شغالين غرزة. السلسلة اللي بدأنا بيها بتقبل القسمة على 4. تمام. بعد ما بتقبل القسمة على 4، يعني انا بالنسبة لي عدد الغرز عندي كانت 104 غرزة. لما قسمتها على 4 ادتني 26. انا بالنسبه لي عدد الغرز بتاعتي كده ادتني 26. تمام. فال26 دي علشان احنا بنشتغل الكولا مفتوحه، قسمتها على الاتنين ادتني 13. فعملت 13، عديت 13 غرزه وحطيت علامه غرز في الغرزه رقم 13. 26 في الغرزه رقم 26 حطيت علامه. 26 حطيت في الغرزه رقم 26 علامه. بعد كده 26 في الغرزة رقم 26 حطيت علامة. وبعد كده اتبقى عندي 13 غرزة، باقي ال26. اجمالي ال26 غرزة اللي في الجزء الامامي. تمام. طبعا انتي بتقسمي ايا يكن عدد الغرز بتاعك اللي هيطلع، بتقسمي الرقم على 2. تمام. الناتج ده بتقسميه على 2 علشان تقدري تقسمي الجزء الامامي من الجاكيت. اوكي. طيب هنا اشتغلت. تمام. بعدها اشتغلت فوق كل غرزة غرزة نص عمود لحد ما وصلت لعلامة الغرز. وبعد ما وصلت لعلامة الغرز هشتغل في الغرزة كده. تمام. حاسه نفسك هتتلخبطي، تقدري تدمجي الغرزتين مع بعض بعلامة غرز واحدة. تمام. يعني الغرزة دي والغرزة المقابلة ليها بتدمجيهم بعلامة غرز واحدة كده بالشكل ده، وتستغني عن علامة. تمام. والخطوة دي برضو هنعملها الغرزة والغرزة دي بندمجهم بعلامة واحدة بس. كل ده علشان نكون فتحة الأكمام والجزء بتاع حردة الإبط. تمام. طيب بعد كده، بعد ما بتشتغلي فوق كل غرزة غرزة ايا يكن انت شغالة بغرزة حشو او غرزة نص عمود، هنعمل ايه؟ علشان اكون حردة الإبط بتجاهل كل الاعمدة دي او كل الغرز ديت. تمام. هشتغل 4 غرزة سلسلة. اوكي. وهنتقل على الغرزة دي، بعمل غرزة نص عمود عشان انا شغالة بغرزة نص عمود. تمام. يبقى احنا تجاهلنا كل الغرز دي ليه؟ علشان نكون فتحة الاكمام وفي نفس الوقت حردة الإبط. بعدها هشتغل فوق كل غرزة غرزة لحد ما بوصل للعلامة التانية. وصلت للعلامة هعمل 4 سلاسل. اوكي. هنتقل على الغرزة دي على طول بنفس الطريقة اللي اشتغلناها في الاول جزء. تمام. بنشيل علامة الغرز بالشكل ده، وبعدها هشتغل فوق كل غرزة غرزة لحد ما بوصل لنهاية السطر. يفضل ان انت تشتغلي الجاكيت ده بغرزة الحشو. تمام. ادي وصلت كده لنهاية السطر. حابة اوضح لك شكل الجزء بتاعنا بدأ يبان كده.
الخطوات اللي بعد كده هنبدأ نشتغل فوق كل غرزة غرزة، فوق كل غرزة غرزة. بنكمل كده بنفس الطريقة لحد ما بنوصل لطول الجاكيت اللي احنا محتاجينه، على حسب انتي بتشتغلي المقاس قد ايه. هوضح لك هشتغل بقى ازاي. فوق كل غرزة غرزة كده. طيب انا كده وصلت للغرز اللي في النص، سوري، انا كده وصلت للغرز اللي في الحردة بتاعة الإبط، اللي هو الأربع سلاسل اللي احنا كوناهم. هنبدأ نشتغل فيهم بقى فوق كل غرزة سلسلة غرزة، الغرزة اللي انتي بتشتغليها ايا يكن، سواء غرزة نص عمود او غرزة حشو. بعد كده هبدأ اشتغل فوق كل غرزة غرزة لحد ما بوصل لحردة الإبط التانية بنفس الطريقة. وصلت كده لنهاية السطر. حبيت اوضح لك شكل الجزء ده هيبقى معانا ازاي، عادي جدا بالشكل ده. تمام. طيب الخطوات اللي بعد كده هتبدأي تشتغلي فوق كل غرزة غرزة لحد ما بتوصلي لطول الجاكيت اللي انتي محتاجاه. انا هرتفع بالقصر وهوصل لطول الجاكيت، وهنبدأ بعد كده نعمل الاكمام بتاعتنا. طيب انا كده ارتفعت بالقصر لحد ما وصلت لطول الجاكيت اللي انا محتاجاه، وعملت كم، وهنعمل مع بعض ادي شكل الكم زي ما انت شايفه. هنعمل مع بعض الكم التاني. طبعا الطريقتين الكمين بيبقوا نفس الطريقه. علشان تنفذي الكم هنبدا ندخل في الجزء ده كده. ادي الجزء بتاع الابط، اللي هو الجزء ده اللي في المنتصف. بعمل ايه الاول حاجه؟ بنبدا نثبت الخيط بتاعنا. تمام. وبنعمل زي غرزة كده اهو بالشكل ده. تمام. وبعدها برتفع باتنين سلسلة. تمام. وهبدأ اشتغل فوق كل غرزة غرزة نص عمود. طبعا انتي لو بتشتغلي بغرزة الحشو هتعمليها بغرزة حشو، ايا يكن انتي الغرزة اللي انتي شغالة بيها الجاكيت بتاعك بتنفذي بيها الكم. طيب انا هنا ارتفعت، وصلت لنهاية السطر. تمام. بقفل كده السطر بتاعي بمنزلقة. الخطوة اللي بعد كده هرتفع باتنين سلسلة، هبدأ اشتغل فوق كل غرزة نص عمود غرزة نص عمود. تمام. لحد ما بوصل لنهاية السطر. وكمان بنرتفع بالقسطر كده بنفس الطريقة لحد ما بتوصلي لطول الكم اللي انت محتاجاه. اهو ادي كده. اظن كده ملامح الكم بدأت تبان معانا. فانا هرتفع بالقسطر لحد ما بوصل لطول الكم اللي انا محتاجاه، وبعد كده هرجع اوضح لك هنقفل الجاكيت بتاعنا ازاي. طيب انا كده خلصت الاكمام زي ما وضحت لك الاكمام، وركبت هنا الزرار. اوكي. وحبيت اوضح لك الشكل النهائي للجاكيت بتاعنا بقى معانا بالشكل ده. طريقته سهلة وبسيطة جدا جدا. طبعا انتي الازرار تقدري تركبيها حسب ما انتي حابة عدد الازرار بتاعتك. بتثبتي
الازرار زي اي طريقة ازرار عادية جدا. والشكل النهائي للجاكيت بتاعنا بقى معانا بالشكل ده. وبكده بقى انتهيت من طريقة عمل الجاكيت بكل سهولة. ودلوقتي وصلنا مع بعض نهاية الفيديو. اتمنى تكونوا استفدتوا وقدرت اشرح لكم طريقة عمل الجاكيت بطريقة سهلة وبسيطة. لو عندك اي ملحوظة او استفسار تقدري تسيبي كومنت اسفل الفيديو او على صفحتنا على الفيسبوك، هتلاقي لينك موجود في الوصف اسفل الفيديو. ما تنسوش تشتركوا معايا في القناة وتفعلوا زر الجرس وتشجعوني بلايك وشير عجبك الفيديو عشان اقدر اوصل لعدد ناس اكبر. وتقدروا تتابعونا على الويب سايت بتاعنا او على صفحتنا على الفيسبوك وتويتر وانستجرام، هتلاقي اللينكات موجودة في الوصف اسفل الفيديو. اشوفكم على خير الفيديو الجاي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا اله الا الله.